نكمل موضوعنا. هنا نلاحظ في محطات الخدمة اللي هي السيرفيس اوتوموبيل ستيشن سيرفيس اوتوموبيل سيرفيس ستيشن، فشافوا انه اكو فد مؤشر اللي هو انتي نوك، اللي يعني عملية خلط فد شي هذه الى انه تخليه بالوقود، وبالتالي انه راح يتجاوز هذه الحالة، حالة النوك. فشون نشوف هذا المؤشر اللي هو انتي نوك اندكس AKI؟ نجي ناخذ القيمة اللي حصلوها من ال MON موتور اوكتان نمبر زائد ريسيرش اوكتان نمبر مقسومة على 2، يعني هذه القيمة مالتهم، القيمة الأولى من الطريقة الأولى والقيمة من الطريقة الثانية، يجمعهم ويقسمهم على 2 ياخذ المعدل مالتهم، هذا نسميه انتي نوك اندكس. هذا شو راح يشير لنا إلى أنه الأوكتان نمبر مال هذا الوقود اللي موجود اللي جاي نستخدمه. طيب هنا نظرا لأن محرك الاختبار هو يحتوي على غرفة واحدة ومصممة أساسا بالثلاثينيات القرن العشرين، وهذا الاختبارات تم إجراءها على المحركات اللي هي قليلة السرعة بذاك الزمن. بالتالي فراح نشوف انه رقم اوكتان نمبر اللي حصلوا عليه ما يرتبط ارتباط دائما بتشغيل المحركات هسه الحديثة اللي هي تكون عالية السرعة، لذلك لا يجب اعتبار ارقام اوكتان نمبر يعني هي مطلقة في حالة يعني مطلقة في حالة توقع خصائص الطرق لمحرك معين. هنا إن كان هناك محركان لهما نفس نسبة الانضغاط، ولكن مع هندسة غرفة احتراق راح تكون مختلفة، فقد لا يتطرق أحدهما باستخدام وقود معين، بينما قد يعاني الآخر من مشاكل خطيرة في الطرق مع نفس الوقود. نشوف تعتبر ظروف التشغيل المستخدمة لقياس الMON أشد من تلك المستخدمة بالريسيرش RON، يعني هنا راح تكون الأوبريتنج كونديشنز تكون أعلى من المتخذة عندما نقيسها بالطريقة الثانية. Some fuels therefore will have RON greater than MON. إذن راح نشوف هنا اللي تأخذها هذه الوقود بهذه الطريقة راح تكون أعلى من الطريقة اللي نشوفها بالMON، ونشوف هذا التيبل اللي موجود. الاختلاف بيناتهم the difference between these is called fuel sensitivity. يعني هنا راح نشوف fuel sensitivity القيمة مال RON ناقص قيمة MON. فالفيول sensitivity راح تكون فد مقياس جيد إلى أنه إن fuel sensitivity هذه اللي استخرجناها ما نطرح RON من MON من RON، فهي راح تكون حساسية الوقود هي مقياس جيد لكيفية تأثير خصائص النوك هذه على اليمن على الشكل غرفة الاحتراق أو على المحرك حسب هندسة المحرك اللي موجودة. عادة ما يكون هنا عندنا اللي إذا كان الرقم منخفض يعني low fuel sensitivity قليل، هذا يعني انه احنا خصائص الطرق لهذا الوقود غير حساسة are insensitive to engine geometry.
إذا كان low fuel sensitivity low fuel sensitivity هذا القيمة مالته قليلة، فإذا هذا ما راح يكون متحسس إلى الطرق، يعني خصائص الطرق ما راح تكون تأثر بشكل المحرك. أما إذا كان الفيول فراح نشوف هنا الفيول sensitivity numbers أرقامها دائما بصورة بشكل عام تتراوح ما بين 0 إلى 10، هذا هو قيمها. يتم إنشاء نقاط قياسية أخرى مثل إضافة هنا common additive used for many years to raise حتى يرفعون الأوكتان نمبر لهذا الوقود، راح يضيفون التترا أثيلد، هذه أثيل الرصاص من الإضافات الشائعة والمستخدمة بحيث ترفع لي من الأوكتان نمبر. فهنا الكومون أوكتان نمبرز اللي هو أنتينوك إندكس فور غازولين فيولز المستخدم قيمته تتراوح ما بين 87 إلى 95، بالإضافة إلى قيم عالية راح تكون متوفرة للسبيشال هاي بيرفورمانس اند ريسينج انجنز. هذه السبيشال هاي بيرفورمانس وسيارات السباق، يعني هنا مثلا طائرات الى اخره، فراح نشوف هنا الرينج مالته راح يتراوح من 87 الى 95. reciprocating spark ignition aircraft، هذه المحركات اللي تشتغل بالطائرات اللي هي reciprocating spark ignition engines، دائما تستخدم low lead fuels. لاحظ هنا low lead fuels والأوكتان numbers in the range من 85 إلى 100 راح يكون هذا المعدل. ليش هنا low lead fuels؟ هنا قبل شوي قلنا احنا اكو تترا اثيل ليد، هذا الرصاص يضيفونه حتى يحسنون من حساسية الوقود، لكنه هنا شنو الوقود راح الرصاص العفو راح يكون الثقل مالته او وزنه يكون ثقيل، وبالتالي راح لابد انه يستخدمون وقود رصاص بقليل. الاوكتان نمبر لهذا الوقود راح يعتمد على متغيرات عديدة. هذه المتغيرات راح نشوفها اللي هي not fully understood لحد الآن هي ما مفهومة. نشوف اللي يأثر على الأوكتان نمبر هو شكل غرفة الاحتراق أو الشكل الهندسي الجيومتري لغرفة الاحتراق، بالإضافة للturbulence swirl temperature inert gases الغازات الخاملة etc. هاي كلها راح هي تأثر على الأوكتان نمبر. فراح نشوف اكو فد اختلاف ما بين طريقة الريسيرش اوكتان نمبر والمان اوكتان نمبر لبعض الفيول اللي هي الناتجة عن طريق اختلاف خصائص التشغيل لهذا لمحرك الاختبار. نشوف هنا the higher the flame speed in air fuel mixture the higher the octane number. إذا انطتني شعلة أو سرعة بالتقدم الريش الشعلة لهذا الميكستشر، معناته إنه هذه عندي أنا octane number عالي. شو السبب؟ This is because with higher flame speed. زين، السبب سرعتها العالية إنه الاير mixture that is heated above spark self ignition temperature راح يكون هذه الاير الميكستشر راح يسخن أعلى من مثل ما شفناه بالفيجر 4.3، فنشوفه أعلى من السيلف ignition temperature، وبالتالي راح ينطيني consumed during ignition delay time and knock will be avoided. راح دايركت راح شنو الاignition delay راح يقل، وبالتالي اذا ignition delay راح يصير عملية الاشتعال وراح يصير الاحتراق، اذا قللنا من عندها وتجنبنا الفويد النوك. Generally there is a high correlation between the compression ratio and the octane number of the fuels an engine requires to avoid knock. حتى نشوف شنو هذه
من نريد in several views of non-octane number are mixed with a good approximation of mixture octane number. يعني هنا نلاحظ نشوف هنا عندنا مثلا مجموعة من أو خليط من الوقود، فشلون نحصل على خليط هذا أو الأوكتان نمبر للميكس ميكستشر. لاحظ هنا قد تراكيز مال الأول مضروبة بالأوكتان نمبر مالت الأول الوقود اللي موجود، زائد قد تركيز بالنسبة للأوكتان بي في مضروبة بالأوكتان نمبر لهذا البي، زائدا تركيز الوقود الثالث اللي هو سي في أوكتان نمبر سي. من عندها احنا نجمعهم ثلاثتهم ونطلع بنتيجة اللي هو الأوكتان نمبر هذا الفيجر يوضح لي الكومبريشن ريشيو مع الأوكتان نمبر اللي هي انتي اندكس نوك. نلاحظ انه بزيادة الاوكتان نشوف الكومبريشن ريشيو راح تزداد